السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سؤال يا جماعة عندنا في حلقة النهاردة بيقول لي الشكل المجاور المربع احسب مساحة المظلل. لاحظوا يا جماعة المظلل ده عبارة عن شكل شبه منحرف. طب مساحته بتساوي شبه منحرف يا جماعة؟ بتساوي نص مجموع قاعدتين، يعني نص ضرب القاعدة الأولى زائد القاعدة الثانية في الارتفاع. تمام كده؟ طب كيف أعرف القاعدتين يا جماعة؟ هتلاقيهم بيوازوا بعض دايما مثلا القاعدة الأولى الثانية خلاص بيوازوا بعض، هم دول القاعدتين يا جماعة، واللي بينهم ده هو الارتفاع. ده عين. تمام كده؟ طيب قال لي هنا ده 3 وده 5، من فيثاغورس هعرف اجيب ده 4. فيثاغورس 4 5 كنا حافظينه طبعا. ده 4 يا جماعه، ده مربع. طب قال لي هنا مربع اهو، يبقى ده ب4. طيب طالما ده 4 ده 3 يبقى الجزء ده بكام؟ بواحد. وهنا 4 يا جماعه يبقى نص. القاعده الاولى 4 زائد 4 هنا 1 يبقى 5 يا جماعه. في الارتفاع اللي هو برضه ب4. نحسب 4 على 2 فيها الاتنين في 5 بقى يعني ب 10. ده أول سؤال. السؤال التالي عملية حسابية بسط 2 جذر 18 من جذر 8 على 5 جذر كام 2. اللي مع دي عبارة عن جذر، دي عبارة عن جذر 2 في 9، و9 جذرها 3 تطلع بره الجذر بكام؟ ب3. اتضرب في 4 أصبحت عندك 12 جذر 2. طب والتمانية عبارة عن إيه؟ التمانية عبارة عن جذر 2 في 4، الأربعة تطلع بره الجذر ب2، يبقى ناقص 2 جذر 2 يا جماعة مقسوم على 5 جذر 2. اختصر كله مع بعضه جذر 2 على بعضه، ده مع ده راح مع ده. 12 ناقص 2 يدينا كام؟ يعطينا 10. قسمة 2 في قسمة 5 معلش فيها الاتنين. الشكل المجاور دايرة متحدة المركز، مساحة الدايرة الصغرى 36 يا جماعة. طب المساحة يا جماعة دي بتساوي أصلا إيه؟ المساحة بتساوي ط نق تربيع. يقول ده هي ط نق تربيع، تمام كده؟ تربيع 36 يا جماعة، يبقى نق تربيع بكام؟ نق تربيع 36، يبقى نق بس نص القطر فقط ب6. الجزء ده 6 يا شباب، ده 6، إذا ده كله طوله كام؟ 8. طب بطلب مني مساحة الدايرة الكبرى كبيرة كام؟ نص القطر عندك ب8 تربيع في ط، يعني 64. مستطيل طوله 40 وتلت وعرضه 10 ونص. احسب طول محيطه. عايز الطول يا جماعة بكام؟ الطول المحيط كله، معلش أنا آسف، طول المحيط كله إجمالا على بعض. طبعا العرض قال لك ب10 ونص، وهنا كمان 10 ونص يا جماعة زيها. العرض 40 وتلت و40 وتلت، نجمع بس كله مع كده. نجمع 10 ونص، 10 ونص ب21، 21 يا جماعة، زائد 40 و40 80، تلت وتلت تلتين يا شباب، تلتين. جمع كده الصحيح مع الصحيح، 21 و80 هيدينا 101 وتلتين. الحل 101 وإيه وتلتين يا جماعة عندك أهي. إذا كان 28 قسمة 4 قسمة 100 بتساوي 7 على س أو جد س، أعرف أكتبها كده يا جماعة، أقول 28 تحت 100 عادي هتساوي 7 قسمة س. ونختصر مع بعض كده يلا. على 28 دي مثلا نقسمها على 7 وعلى 7، على 7 فيها الأربعة، على 7 فيها كام؟ الواحد. الأربعة مع 100 على 4 فيها الواحد، على 4 فيها 25. البسط يساوي البسط، يبقى المقام يساوي المقام، يعني س هتساوي 25. شكل المجرى يا جماعة أوجد المساحة برضه الشكل ده عبارة عن متوازي شبه منحرف. شبه منحرف. طب فين القاعدتين يا جماعة اللي بوظوا بعض؟ أدي القاعدة الأولى هي 10، القاعدة الثانية هي 4، وده ارتفاع، يعني نص مجموع القاعدتين. قلنا نص يا جماعة هو القاعدة الأولى 10 زائد 4 مضروبة في كام؟ في الخمس. 10 4 14، نص في 14 5، دي مع دي يا جماعة ب7 في 5 يدينا 5 وكام؟ و30 وحدة مربع. إذا كان لون عدد طبيعي أوجد متوسط يا جماعة. يعني إيه متوسط يا شباب؟ قلنا قبل كده متوسط مجموع الأعداد كلها على عددها، اجمع كله، اجمع ده زائد ده زائد ده. طب هما كام عدد أصلا؟ هما 3 أعداد، اقسم على 3. طب نون ونون 2 نون، كم عندك؟ 3 نون زائد 2 و10 يدينا كام؟ 12. نقسم كله على 3 يا جماعة. طب اختصر كده كله على 3 كده، على 3 على 3 كله على 3 على 3 على 3. هنا بقى 1 هنا 4 تحت 1، تمام كده. يعني نون
زائد 4 يا جماعة على 1 فعلا زائد 4. إذا كان أ زائد باء زائد ج زائد د على 4 بتساوي 8 وأ زائد باء بتساوي 10 أو ج زائد د على 2 يا جماعة. السؤال ده اتحل أكتر من طريقة، أكتر من طريقة حل بقى يا جماعة. وممكن أسهلهم إنك تعوض مباشر. أ زائد باء دي بتساوي 10، حط هنا 10 يا جماعة كده واضرب ضرب تبادلي 4 في 8 يعني عندك كده ال 10 زائد ج زائد د زائد د معلش بتساوي كلها 4 في 8 ب 32. وادي الطرف التاني يبقى ج زائد د بتساوي 2 ناقص 10 ب 22. طب هو عايز يجيب الزر على 2، اقسم على 2 وماله، على 2 على 2 يا جماعة هتساوي 11. أوجد قيمة الكلام ده 3 زائد 1 ب4 ضرب سالب 1 بره يا جماعة بسالب 4، سالب 4 على 2 يعني سالب 2. طيب زائد هنا سالب 6 وسالب 1 بسالب 7 ضرب 2 بسالب 14 على 5 ناقص 1 على 5. طب نحل المعادلة يا جماعة عشان هما واحد المقام أصلا جاهزة. سالب 14 سالب 1 بسالب 15 يعني سالب 2 ناقص 15 على 5. طبعا دي ب3 سالب 3 يا جماعة، سالب 2 سالب 3 يدينا سالب كام؟ 5. في شكل المجاور أوجد قيمة س يا جماعة. تلاحظ عندك كده زاوية مثلثين مالهم مثلثين متشابهين. طب ليه متشابهين يا جماعة عندك؟ ليه قلنا متشابهين؟ إن عندك ده يوازي ده، يعني في زاوية متساوية بالتبادل زي الزاوية مثلا دي كده بتساوي دي يا جماعة بالتبادل، والزاوية دي بتساوي دي بالتبادل برضه. تمام كده؟ طيب إيه يا جماعة أعمل إيه هنا في الحل؟ هقسم كل ضلع على مين؟ على نظيره. الضلع الأول 2 س ناقص 2 نظيره هنا س ناقص 2 هتساوي 12 قسمة كام؟ 5. واضرب ضرب تبادلي 12 في س ب 12 س و12 في 2 ب 24 هتساوي 5 في 2 س يا جماعة ب 10 س و5 في 2 بكام؟ سالب 10. تمام كده؟ هجمع س في طرف وأرقام في طرف. هات لي ال 10 س هنا مع 12 س يا جماعة تبقى 2 س بس. 24 تروح بالموجب، 24 يا جماعة هنا تروح ناقص 10 2 14 اقسم طرفين على 2 وعلى 2 يعني س هتساوي كام؟ س هتساوي 7. السؤال التالي قارن بين 2 في 3 في 4 في 5 في 6 ولا 8 في 9 في 10. كل واحد يحسبها يا جماعة يضرب ده كله في بعضه، اليمين يضرب بعضه ده في بعضه، ده صح عادي. في طريقة تانية أحسن أنا شايفها أحسن، أختصر مثلا هنا 2 ضرب 5 هنا يا جماعة يروحوا مع 10. طيب عندك مثلا 6 فيها 2 في 3 دي عبارة عن 2 في 3 صح؟ طب 3 دي مع 3 دي يا جماعة ب9 تروح مع 9 والاتنين مع الأربعة يروح مع 8 أصبح ده 1 وده 1 يا جماعة متساويتين. اختار دي متساويتين. شكل المجاور أوجد قيمة س يا جماعة. تلاحظ عندك كده زاوية مثلثين مالهم مثلثين متشابهين. طب ليه متشابهين يا جماعة عندك؟ ليه قلنا متشابهين؟ إن عندك ده يوازي ده، يعني في زاوية متساوية بالتبادل زي الزاوية مثلا دي كده بتساوي دي يا جماعة بالتبادل، والزاوية دي بتساوي دي بالتبادل برضه. تمام كده؟ طيب إيه يا جماعة أعمل إيه هنا في الحل؟ هقسم كل ضلع على مين؟ على نظيره. الضلع الأول 2 س ناقص 2 نظيره هنا س ناقص 2 هتساوي 12 قسمة كام؟ 5. واضرب ضرب تبادلي 12 في س ب 12 س و12 في 2 ب 24 هتساوي 5 في 2 س يا جماعة ب 10 س و5 في 2 بكام؟ سالب 10. تمام كده؟ هجمع س في طرف وأرقام في طرف. هات لي ال 10 س هنا مع 12 س يا جماعة تبقى 2 س بس. 24 تروح بالموجب، 24 يا جماعة هنا تروح ناقص 10 2 14 اقسم طرفين على 2 وعلى 2 يعني س هتساوي كام؟ س هتساوي 7. السؤال التالي قارن بين 2 في 3 في 4 في 5 في 6 ولا 8 في 9 في 10. كل واحد يحسبها يا جماعة يضرب ده كله في بعضه، اليمين يضرب بعضه ده في بعضه، ده صح عادي. في طريقة تانية أحسن أنا شايفها أحسن، أختصر مثلا هنا 2 ضرب 5 هنا يا جماعة يروحوا مع 10. طيب عندك مثلا 6 فيها 2 في 3 دي عبارة عن 2 في 3 صح؟ طب 3 دي مع 3 دي يا جماعة ب9 تروح مع 9 والاتنين مع الأربعة يروح مع 8 أصبح ده 1 وده 1 يا جماعة متساويتين. اختار دي متساويتين. ده أسلوب برضه جميل للحل. إذا كان س أكبر من 3 وأقل من 5 يعني مثلا تساوي تكون مثلا 4
مثلا حط الارقام من عندك انت. وصاد اكبر من س يا جماعه، صاد اكبر من س، فقارن بين 75% ولا صاد على س. طب صاد على س يا جماعه، اللي صاد اكبر من س صح، لازم ده معناه ده اكبر من كام؟ اكبر من الواحد، طالما فوق البسط اكبر من المقام. طب وده عباره عن كام؟ 3/4 البسط اقل من المقام يا جماعه، يبقى الثانيه اكبر. يبقى هنا اختار بقى الثانيه اكبر، لانها اكبر من الواحد والاولى اصغر من الواحد. واحد أس أي حاجة يا جماعة بواحد. طب واحد أس 2 س زائد واحد أس 3 ص، الكلام ده كله هيدينا في الآخر إيه؟ واحد. يعني هي واحد برضه زائد واحد زائد واحد زائد واحد، يعني بأربعة. شكل المجاور حديقة هو نصف قطر الدايرة بتساوي 1 سم. نصف قطر يا جماعة الدايرة دي نصف قطر أهو، ده بواحد. يبقى القطر كله على بعضه بيساوي 2، يعني الضلع ده بيساوي 2. تمام كده؟ طب ده 4 وده 4 يا جماعة. طلب مني إيه؟ محيط الحديقة يا جماعة. فين الحديقة؟ دي الحديقة. تمام كده؟ طب محيطها بيساوي ايه؟ مجموع اطوال اضلاعها. هتلاحظ عندك كده الضلع الاول 4 و4 يبقى 8 زائد 2 يدينا كام؟ 10 زائد ايه كمان هنا؟ الجزء اللي اجيبه ازاي؟ ده نص دايره يا جماعه، هجيب محيط نصف دايره. طب الدايره محيطها بيساوي ايه؟ القطر في طه، يبقى نص في القطر اللي هو كله كام يا جماعه؟ ده واحد، يبقى ده كله 2 في 2 في طه اللي هي كام؟ في 3/14، يعني 10 زائد نص روح مع الاثنين 3/14 يا جماعة يدينا كام في الآخر؟ يدينا 13. الصحيح مع الصحيح فاصلة كام؟ 14 يا جماعة. ده الحل الصح. إذا كان علبة الأقلام ب 12 قلم، بها 12 قلم، وعلبة الدفاتر فيها 8 دفاتر، اشترى شخص علبة أقلام ما أقل. أنا عايز بنقول يا جماعة من القصة كلها كلمة إيه؟ كلمة ما أقل ده إيه؟ تمام؟ قلنا قبل كده لو جالك قال لك ما أكبر تعمل إيه وما أقل تعمل إيه، ويجيب لك عددين زي كده. كلمة ما أقل أجيب المضاعف المشترك اللي هو ده الأصغر، أصغر مضاعف مشترك. طيب لو قال لي ما أكبر أجيب إيه؟ القاسم المشترك يا جماعة. طبعا عندي هنا 12 وعندي 8. قال لي أقل هجيب إيه؟ مضاعف مشترك. يعني مضاعف مشترك اختصر للنهاية، اقسم مثلا دي على 4 فيها 2 فيها 3 كده، بس اسمه قاسم مشترك يا جماعة. يتخزن مرة كمان على 2 فواحد زي ما هي، على 3 فالواحد، اضرب ده كله ببعضه. 2 في 4 ب8 في 3 ب24 يا جماعة. الحل 24. طب بدون ما أكمل السؤال، بدون ما أكمل السؤال يمكن يقول لك هو ما أقل عدد من الأقلام من الدفاتر نشتريه بحيث تساوي عدد الأقلام من الدفاتر يا جماعة، هو 24. خلاص كده. إذا كان جذر س بتساوي الجذر التكعيبي ل 64 يا جماعة، طبعا الطرف اليسار مجهول لك، اليمين مجهول لك، اليمين إيه؟ اليسار معلوم لك. ده بيساوي 4، ده 4 كله يا جماعة. طيب عايز س ربع الطرفين، يبقى س بس بتساوي 4 تربيع ب 16. طب هنا في 16 لا، عبارة عن 2 أس كام؟ 16. 2 أس 4. 2 أس 4 16 يا جماعة. طبعا كلنا عارفين. نون زائد نون في نون في نون ناقص نون يا جماعة بيساوي كام؟ دي بصفر، يبقى كله بصفر. طالما واحدة فيهم بصفر الكل بصفر يا جماعة. محصل ضرب. موقف سيارات يسع 432 سيارة مقسمة إلى 6 أجزاء، كل جزء منها من 72 موقف، مرتبة حسب اللون يا جماعة، أحمر أبيض وهكذا. لون السيارة رقم الموقف رقم كام؟ 62. يعني إيه يا جماعة؟ هنا عنده مجموعة من المواقف متقسمة ألوان، كل لون 72 سيارة، 72 سيارة. تمام كده؟ حسب ترتيب الألوان يا جماعة كده. يعني مثلا رقم من رقم 1 لحد رقم 72 ده اللون الأول هو الأحمر. طب السؤال بيقول لي إيه؟ السيارة يا جماعة في موقف رقم 62 في أي لون؟ أي لون فيهم؟ نعمل إيه يا جماعة؟ نكمل عادي جدا. الأول ده أول حاجة ده الأحمر، أحمر يا جماعة خلاص أول. طيب من 73 اللي بعد كده بعد 73 إلى 5/14 نجمع طبعا بعدها يا جماعة ده اللون التاني هو الأبيض، مثلا الأبيض. اللي بعده 146 زود برضه 72 كل مرة زود 72. 2 و6 أنا عندك هذا 8. 7 و4 11 يا جماعة يبقى 218 اللي هو اللون الإيه الأخضر. طيب من 219 زود برضه 72. 2 و9 11. 7 2 9 11 يا جماعة 9 ماشي. يبقى 291 ده اللون هو الكام؟ ده قلت 1 2 3 4 الرابع أصفر. طيب من 292 وزود كمان 72 هذا 4 يا جماعة. 9 و7 16 3. طبعا الرقم موجود هنا، الوسط أقل من 264 اللي هو لون
إلى آخر واحد الأسود يا جماعة قبل الأخير الأسود. اللون الخامس. السؤال يا جماعة التالي: إذا كان للدائرة والمربع نفس المحيط قارن بين مساحة الدائرة ومساحة المربع. السؤال ده جاي يا جماعة أولى طبعا احنا عنه كتير. لو عندك مجموعة من الأشياء لها نفس المحيط أيهم أكبر مساحة؟ خدها قاعدة مني يا شباب، أكبر حاجة عندك هتكون الدايرة، بعد كده المربع، ثم المستطيل، ثم المثلث. يعني لو عندي دايرة ومثلث لهم نفس المحيط، من أكبر مساحة؟ الدايرة يا جماعة. لو عندي مستطيل وعندك مربع نفس المحيط، مربع أكبر، وهكذا يا جماعة. فهنا السؤال ده الدايرة إيه؟ مساحة الدايرة أكبر، أختار الدايرة يا جماعة. إذا كان س أقل من صفر، يعني إيه أقل من صفر؟ يعني عدد سالب. قارن بين يا جماعة، طبعا هنا ما حددليش س إيه، لو قال س مثلا عدد طبيعي، عدد صحيح بعرف أتعامل معاه. قال لي س كده أقل من صفر وخلاص، يعني س تكون سالب واحد، سالب مليون، تكون سالب نص، سالب 4/5 وهكذا. تمام كده؟ قارن بين س تربيع وسالب س أس 3 تكعيب. أعمل إيه يا جماعة؟ لازم هنا آخد أرقام من راسي، أحط أرقام جرب سالب واحد مثلا، سالب نص، وهكذا يا شباب. بس نقول أول واحدة س مثلا بتساوي سالب نص مثلا يا جماعة، سالب واحد، خليها سالب واحد. الطرف اليمين س تربيع هتبقى سالب واحد تربيع، يعني بواحد. الطرف التاني سالب واحد تكعيب، تطلع بره الجذر، بره القوس يا جماعة، سالب بره كام؟ واحد برضه بيساوي بعض، هنا بيساوي بعض يا جماعة، حاجة دي تساوي. طب لو قلنا س مثلا بتساوي تكون سالب اتنين، لا سالب نص مثلا، سالب نص، سالب نص. سالب نص تربيع يا جماعة بكام؟ هتبقى بربع، لما ربع طرفين يروح مع يبقى موجبين، هما سالب تروح موجب، واتنين أربعة. طب هنا يا جماعة سالب نص، يبقى سالب يا جماعة، سالب بره هي، وهنا سالب نص يبقى بكام؟ تمنة يا في الآخر، تمنة. في سالب كمان اهي، يعني موجب تمنة. أكبر تمنة ولا ربع؟ طبعا الربع أكبر، اختلفت يا جماعة اهي. طلع فيه مرة يساوي، مرة أكبر، مرة أقل، وكده اختلفت. لو حاجتين بس اختلفوا، أختار إيه؟ أبيان غير كافية، ده المعطيات غير كافية هنا يا شباب. لكن لو كان قال لي في السؤال مثلا س طبيعية على طبيعي، لا وضع يختلف يا جماعة. لو قال طبيعي وضع يختلف. 5 أعداد طبيعية أصغرهم 2 والمنوال تساوي 7. السؤال ده جه أكتر من مرة بأرقام وأشكال مختلفة. نحل الصيغة اللي معانا حاليا دي. 5 أعداد يا جماعة هم الأول زائد الثاني مثلا، الثالث، الرابع، الخامس. قال لي المتوسط كام؟ 6، وأصغر واحد 2، يعني هكتب هنا يا جماعة 2، أصغر واحد أهو طبعا 2. المنوال 7 يعني إيه يا جماعة؟ يعني أكبر عدد مكرر عندك 7، ممكن يبقى مرتين، ممكن 3، ممكن أكتر، على حسب. قال طيب يعني المتوسط 6 يا جماعة، يعني المتوسط 6 يعني مجموعهم على عددهم يساوي 6. متوسط حساب صح كده؟ طبعا هنفترض هم بنجمعهم كلهم. طيب يا جماعة برضه معناها إيه؟ لو ضربنا يا جماعة تبادلي كده مع بعض، تبادلي، يبقى المجموع كله، المجموع اللي هو عبارة عن 2 زائد واحدة مجهولة زائد مجهول زائد 7 زائد 7 لازم يساوي كام؟ 30، لازم يساوي 30. طب في حاجة يا شباب، 7 و7 14 و2 16، لازم المجموع دول مع بعض يساوي كام؟ 30 ناقص 16 يساوي 14 يا جماعة. طب نحط أرقام هنا يا جماعة بحيث يكون محصورة بين 2 و7، مجموعهم 14، ما في غير 7 و7، يعني دي 7 ودي كمان 7. طيب وطلب مني مين؟ الوسيط. فين الوسيط يا جماعة؟ اللي في النص بالظبط، النص أهو، هو ده 7 يا جماعة. اختار الحل 7. إذا كان جذر 1 على 3 س يا جماعة بيساوي 3 س، أوجد قيمة س. دي معادلة بنحلها بالتجريب بشكل سريع. جرب كده مثلا أي واحدة، مثلا وليكن 27 يا جماعة، يبقى هنا 27 في 3 بتدينا 81. تحت الجذر يا جماعة ادينا كام؟ 9. طيب 3 فوق دي 81، هل يساوي ده يا شباب؟ 9 يساوي 81؟ لا طبعا. فالحل هنا الصحيح اللي بعد التجريب اللي هو تولت يا جماعة، تولت. نقول الأول لو مكان دي، لو حطينا مكان س تولت يا جماعة 3 في تولت، تولت يا جماعة هيدينا 1، جذر الواحد ب1، وهنا برضه ضرب تولت يا شباب، أهو برضه يدينا برضه إيه؟ يدينا 1. تمام كده؟ الحل الوحيد الصح هي تولت. حبيت تجرب الباقي جرب براحتك.
حاصل ضرب يا جماعه قوسين هم. تلاحظ القوس الاول والثاني عباره عن ايه يا شباب؟ عباره عن مرافق، عدد المرافق دول. طب في المرافق بعمل ايه في المرافق؟ بضرب بس الاول في الاول والثاني في الثاني، بينهم اشاره ايه؟ سالب. طب جذر في نفسه اعطيك ايه يا شباب؟ ياتي ما تحت الجذر تربيع. 2 ضرب 2 ب4، وجذر في جذر في نفسه يا جماعه ادينا نفس ما تحت الجذر 3، ادينا 12 يعني 12 بينهم اشاره سالب، يدينا الحل يساوي كام؟ 1. محمد باع 60 قلم سعر نص ريال، واحمد باع 100 قلم سعر قلم ربع ريال. قارن بين مبيعات محمد ومبيعات احمد. هضرب يا جماعه طبعا 60 في نص ب 30. طب والتاني 100 في ربع يا جماعه، 100 في ربع اللي هي ربع ال 100 ب 25 يا جماعه، يبقى الاول اكبر اللي هو مين؟ محمد. اختار الف محمد. مبيعاته اكبر يا جماعه، تفرق 5 ريال. عمليه حسابيه 64 16 اسمه وضرب يا جماعه. اعمل ايه هنا؟ طبعا الضرب والقسمه قبل الجمع والطرح حسب ترتيب العمليات يا شباب. تمام كده. هجيب اللي هو الاول 2 في 4 ب 8، يبقى هي 16 يا جماعه، هي اسم ال 8 وهنا 64 يا جماعه. طبعا الاسم قبل الايه؟ تقسم الاول ب 24 زي ما هي، 24 زي ما هي يا جماعه، هي طرح كده اسم دي بيدينا كام؟ 2، يعني هتساوي 62 الحل الصح. السؤال ده جه قبل كده برضه يا شباب، اتكرر يمكن تاني مره له. قال لي اذا كان سعر لتر البنزين 5 ريال، ملهاش اي علاقه بهذه الكلمه دي عادي، ولا لها اي لازمه الكلمه دي. ما اكثر حافله يا جماعه موفره للوقود. يعني ايه موفره للوقود يا جماعه؟ يعني لما بعد ما ادفع اجره السواق مثلا عندي كسائق، يبقى لي في الاخر تكلفه اقل تكلفه عندي. طب بالنسبه للمسافات، لا المسافات كلها قريبه من بعضها، 15 18000 كله قريب من بعض يا جماعه، ما تفرقش كتير، ما هتفرق، ما تاثر كتير. يفرق هنا بس افرق ازاي؟ اطرح التكلفه ناقص السائق ادينا كام يا جماعه؟ 1100 ناقص 600 هيديني هنا 500. دي التكلفه الباقيه اللي عندي. التكلفه اللي ماشي مثلا 1500 مش 1000 كيلو متر. طب يا جماعه ما طلعت ناقص دي 1000 ناقص 400 ب 600 و150 كمان يبقى 750. طب هنا يا جماعه دي 1000 ناقص 500 و250 عندك برضو يا جماعه 750 صح كده؟ طب 1500 ناقص 500 1000. اقل واحده منها يا شباب اللي هي الاولى. اختار الاولى يا جماعه، هي اقل تكلفه عندي. اذا كان عمر احمد اكبر من عمر خالد ب4 سنين، وعمر خالد 7 اتمان عمر احمد، يعني ايه يا جماعه؟ يعني ايه؟ لو قلنا مثلا كده خالد يا جماعه مثلا على احمد هيساوي مين؟ هتساوي 7 على 8. واضح كده؟ لو ده 7 وده 8. طيب ما عمر خالد الان يا جماعه اللي هو الصغير، ما عمر خالد؟ هجرب الارقام. حط خالد كده مثلا يا جماعه ب 28. 28 تمام كده. خالد اصغر من احمد ب4 سنين، زود 4 سنين عليها يبقى 32. اختصرهم مع بعض، اسم على 4 وعلى 4 يديني 7 على 8، نفس النسبه يا جماعه اللي هو قال عليها، وهو العباره صح. اختار 28. بحل السؤال ده بالتجريب مع الحفاظ على البيانات. مربع طول قطره 2 جذر 2، رسم داخله دائرة يا جماعة. هنرسم بسرعة كده. هذا دايرة أهي. أنا رسمت الدايرة الأول، معلش المفروض نرسم المربع الأول. علينا يعني. طول قطر المربع يا جماعة 2 جذر 2 أهو. ده ب2 جذر 2. طب مطلوب مني إيه؟ محيط الدائرة يا جماعة. المحيط بيساوي مين؟ المحيط بيساوي القطر في طه. طيب المثلث ده يا شباب شايفينه؟ المثلث ده مثلث 45 صح؟ دي قايمة، دي 45 وده 45. ب2 جذر 2 يبقى دي كام؟ يبقى دي 2 ودي 2 يا جماعة. يبقى القطر كله بيساوي كام؟ القطر كله ب2 أهو. ده قطر وده قطر ب2. طب المحيط بيساوي القطر في طه يبقى 2 طه. الحل 2 طه. ما زاوية الكرة الطائرة يا جماعة؟ الطائرة تلاحظ عندك كده السؤال طبعا ده سهل برضه، حل في لحظة. هنعمل ايه؟ هجمع كل الحاجات دي يا جماعة. 90 و120 عندك، ادي كده 210. 210 وعندك كمان هنا دي 65 كمان، يبقى بقت 270. وكمان 70 يا جماعة، 70 و70 140 يبقى 340 صح كده؟ باقي كام من 360؟ باقي 20. حل عند الطائرة يا جماعة 20. الحسابات بس تطرح واجمع كله، اطرح من كام؟ من 360 في الآخر. مربع محيطه 20 سنتي. قارن بين مساحة المربع 20
طب يا جماعة محيط و20 يعني إيه؟ يعني مجموع الأرقام كلها دي الأربعة ب 20 اقسم على الأربعة تدينا كام؟ 5 5 5 5. المساحة بتساوي إيه؟ الضلعين نفسه 5 في 5 ب 25. أكبر من 20 يا جماعة يبقى المساحة أكبر، أختار ألف. إذا كان عدد الأقلام بيساوي 40 وعدد الكتب 60 يا جماعة، ما نسبة الأقلام إلى الكتب؟ قال يا جماعة الأقلام كام؟ 40 إلى الكتب 60. اختصر يا شباب على صفر مع صفر، بقت 4 إلى كام؟ 4 إلى 6 هي 7 2 إلى 2 إلى كام؟ إلى 3 يا جماعة، هي الصح رقم بقى. أوجد الحد التالي في طبعا يا جماعة ديت 2 بقى، زودنا 2، زودنا 4، زودنا هنا 6، بزود كل مرة كده يا جماعة عدد إيه؟ عدد الزوجية. هنا 8 فعلا، بزود هنا 10 يا جماعة 22 هتبقى 32. 32. أقرب قيمة للعدد يا جماعة 35 يعني كام؟ شوف أقل قيمة عندك هتنفع دي تقرب ل 35، ودي 35 يا جماعة برضه، ودي 35، ودي كمان 35، ولكن أقرب واحدة عليهم مين؟ اللي هي أقل قيمة أهي الأولى، الأولى أقلهم. مطعم به طاولات برجل واحدة والكرسي 3 أرجل، فإذا كان عدد الأرجل 65 يا جماعة، كل أرجل بحيث تجمع الطاولات مع الإيه؟ مع الكراسي. يعني الطاولة يا جماعة عاملة تقريبا عاملة بالمنظر ده كده، لا طاولة، والكرسي عامل بالمنظر ده كده مثلا، الرجل التانية التالتة مثلا هنا يا جماعة 3 أرجل وهكذا يعني. تمام كده؟ ما أكبر عدد من الكراسي يعني بما إن على الطاولة كلها كل طاولة حواليها كام؟ 4 كراسي. طيب يا شباب الكرسي الواحد 3 أرجل بس، عايز أشوف ال 65 دي على 3 فيها كام تقريبا بالتقريب عشان نجيب عدد الكراسي ممكن. 6 عدد فيها الاتنين وباقي مفيش حاجة خالص. 5 عدد فيها كام؟ فيها الواحد وباقي 2 يا جماعة تلتين. طبعا ده أقرب رقم عندك ل21 إلى كام؟ إلى 20. يبقى الحل عندك 20 يا جماعة 20. طبعا 20 رجل كرسي. إذا كان مصاريف مدرسة 10,000 ريال وزادت المصاريف 20%، تمام كده؟ 20% يا جماعة، يوجد خصم 5% لطلاب الأخوة، كم عن المصاريف الذي يدفعها أب لولدين. الأول اللي بنشوفها يا جماعة الزيادة بقت 20% أو 20%، يعني كام؟ يعني هدفع مثلا ولدين، يبقى ده عندك هذا 120%، يعني على 100 يا جماعة ضرب كام؟ 10 و10 20,000. تمام كده؟ طيب يلا صفرين مع صفرين زي كده بس يا شباب. اضرب 2 في 12 يبقى 24 يا شباب، هم 24. حط بس الأصفار 24 إيه؟ 24,000 ده بعد الزيادة. طيب خصم 5% يا جماعة، يعني إيه 5%؟ يعني عندي دفعت نسبة 95% من سعر ده، يعني 95% يعني على 100 من 24,000. واضح كده؟ تلاقي صفرين برضه مع صفرين يا جماعة هما. أضرب بس 95 في 24 في جنب، هي تحسبها بجنب تقول له كده إيه يا شباب؟ 95 ضرب 24 بس هي 4 في 5 ده 20، 4 في 9 36 يا جماعة، وكان معانا كمان 2 ب38، 2 في 5 ب10 و2 في 9 ب18 و1 19. جمع كده مع بعضه 8 3 و9 عندك 12 صح كده؟ يبقى 2000 وكام؟ 2 2 8 0. في عندك كمان صفر اهو فكام؟ 22,800. 22,800 صفر الأولاني اللي سبته هنا ما ضربت هو الصفر ده، يبقى 22,800 بعد الخصم. قارن بين 7 زائد 6 على 6 زائد 7 يا شباب، يعني معناها تقول زي 13 اسم 13 يعني واحد يعني، والطرف التاني يا شباب 7 زائد 7 اللي هي 14 يعني، على 7 زائد 8 اللي هي كام؟ اللي هي 15. ده أقل من الواحد يبقى ده أكبر. اختار ألف يا جماعة هي الأكبر. ما عدد المربعات يا جماعة؟ عدت أول المربعات الصغيرة هذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وعندي كمان يا جماعة ده 1 يبقى كده 11، وده 12 أهو، وده كمان
اهو، يبقى 13 مربع. 13 مربع، اختار 13 مربع. القيمة الأولى يا جماعة 2، والقيمة التانية جذر 6 زائد جذر 11 ناقص جذر 6 ناقص جذر كام 11 يا جماعة. طب أعمل إيه هنا يا شباب؟ الحل الأفضل عندك هتربع الطرفين، هتربع الاتنين أصبحت 4. واضح معايا كده؟ مربع الجذر ده يا شباب، الجزء ده كده أربعه، يحصل إيه؟ ربع للأول، عشان بس أفكرك بالتربيع ده قبل أي حاجة خالص. التربيع فوق لسه، مثلا لو قال لي مثلا كده س ناقص ص الكل تربيع يا شباب، أفكها إزاي؟ مربع الأول مربع الأخير وفي النص سالب 2 في الأول في التاني 2 س ص. واضح كده يا شباب؟ هعمل بنفس الأسلوب ده الفكرة يا شباب. طيب يلا، قلنا ربعنا الاتنين بقت 4، خلاص الطرف اليمين ب4. طب والطرف التاني يا شباب ربع كده الجذر ده، ربع ده يا شباب طير بس الجذر، يبقى 6 زائد جذر 11. المربع ده كمان يا شباب يبقى زائد 6 ناقص جذر 11. كده باقي الحد اللي في النص اللي هو ايه؟ سالب 2. افتح قوس يا شباب اهو، افتح قوس، اضرب ده في ده. طب ده في ده عبارة عن ايه؟ ده كده في ده يا جماعة عبارة عن رقم في المرافق. طب اضربه ازاي؟ الأول في الأول والتاني في التاني، بس بينهم إشارة سالب. 6 في 6 ب36 ناقص جذر نفسه بكام يا جماعة؟ لما تحت الجذر الحل عندك طبعا سالب جذر 11 مع سالب جذر 11 يا جماعة. 6 زائد 6 يساوي 12 ناقص 2 ضرب، طبعا ده تحت الجذر أنا آسف، تحت الجذر 36 يا جماعة ناقص 11 بجذر كام؟ بجذر 25 اللي هي ب5. 12 ناقص 2 في 5 ب10 هيديني 2 يا جماعة. الطرف اليسار 2، الطرف اليمين لما ربعته أصبح كام يا جماعة؟ 4. يبقى الطرف الأول أكبر، أختار ألف يا جماعة هي الأكبر. سؤال طويل شوية بس الفكرة سهلة إن شاء الله. في فصل حضر كل الطلاب ما عدا 11 طالب، وغاب كل الطلاب ما عدا 23 طالب يا جماعة. كم عدد طلاب الفصل؟ هقول لك هنا حضر الكل ما عدا 11، معناه إيه؟ الغاب ده اللي هو ما عدا هم 23، فالفصل كله عبارة عن 23 زائد 11 يا جماعة هيساوي أدي 4 وكام؟ 34. القيمة الأولى 1500 جرام والتانية 1.5 كيلو. طبعا يا جماعة 1.5 كيلو اضربها في إيه؟ عشان أحولها جرام أحول أضرب في 1000. لما أضرب في 1000 يا جماعة أحتاج الفصل 3 خطوات. كانت كده، كانت هنا، يبقى ده 1 كده خطوة واحدة، ثم كمان صفرين يا جماعة يساوي بعض. أختار ج. 1500 جرام هتساوي 1.5 كيلو جرام. السؤال ده برضه اتكرر كتير. قال لي اوجد قيمة السين يا شباب، دهيا عبارة عن بس تشابه المثلثين الصغير ده والكبير. والكبير يا جماعة ده. طب الصغير يا جماعة نقسم كل ده على نظيره، يعني هقسم مثلا التسعة هنا، التسعة اسمها س أهي، 9 على س. طب إيه نظيرها يا جماعة؟ 9 على س دي نظيرها مين؟ الكبير هنا كله بكام؟ الوتر كله 2 زائد 6 زائد 2 دي ب10. الصغير نظره كام؟ 2 يا جماعة. طيب طبعا لما اختصر دي مع دي، دي مع دي فيها 5، دي بقت 1. س في 5 يا جماعة ب5 س هتساوي 9. أقسم طرفين على 5 على 5 وعلى 5 يا جماعة، يبقى س بس بتساوي كام؟ 9 على 5. 9 فيها كام؟ 5 فيها 1 وبقى معانا 4 يا شباب. طب 4 على 5 تنفع؟ لا أحط لها صفر، أحط فاصلة. 40 على 5 فيها 8، يبقى الحل ب1.8. أي مدن في الزيادة مضطردة يا جماعة، يعني بتزيد فيها زيادة مستمر كده. شوف مثلا الأزرق زائد بينقص تاني، الأورنج نزل ثم زاد، الرصاصي ده يا جماعة بينزل تاني، الأصفر تحس كده فيه زيادة أهي، زيادة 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 دايما في زيادة يا جماعة. ده الأصفر هو اللي هو مين؟ عسير. أختار عسير. قارن بين مساحة متوازي الأضلاع ومساحة يا جماعة المستطيل. هنا فكرة برضه جميلة جدا. عارف المساحات؟ المساحة المستطيل بتساوي إيه؟ بتساوي الطول في العرض. 4 بتساوي عندك هنا ده 4 في 9 ب36. طب مساحة يا جماعة متوازي الأضلاع بتساوي إيه؟ بتساوي القاعدة هي مثلا 9 في ارتفاعها هذا، في ارتفاعها يكون عمودي. واضح كده؟ طب بالنسبة يا جماعة المثلث ده الضلع ده أكبر من 4 ولا أقل من 4؟
ده مثلث قائم الزاوية، ده الوتر المثلث صح؟ ده الوتر أكبر ضلع، إذا الضلع يا جماعة أقل من 4. يبقى ده رقم 9 هيتضرب في كام؟ في رقم أقل من 4 يا جماعة، طبعا أقل من مين؟ من ده، يبقى أقل من 36. يبقى اختار إيه يا شباب؟ مساحة من أكبر المسلسل الأكبر هي بقى. أوجد الفرق بين أكبر وأصغر قيمة في الإيرادات يا جماعة، الإيرادات اللي هي الأورنج، تمام كده؟ أكبر قيمة عندك وصلت لها اللي هي عندك 6، أقل قيمة عندك اللي هي 3 يا جماعة، 6 ناقص 3 بيساوي 3. نقلل الفرق نطرح. هنا برضه بيقول لي أكبر قيمة، ما أكبر فرق بين عدد الطلاب في الهوايات يا جماعة، أكبر فرق. طيب أكبر قيمة عندك هنا كانت 60، طيب أقل حاجة عندك يا جماعة اللي هي دي كانت 10، 60 ناقص 10 ب5. أشكال الثلاثة الآتية مربعات يا جماعة، كلها مربعات. أوجد مساحة الجزء المظلل. المظلل ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن مثلث. طب مساحته بتساوي يا جماعة مثلث نص القاعدة في الارتفاع، تمام كده؟ طيب يا شباب ده كل ده 6، كله 6 يا جماعة، وده 4، يبقى الجزء ده بكام؟ 6 ناقص 4 دي ب2، ده ب4 يا جماعة. طيب وهنا نفس الشيء، ده كل ده 4، ده يا جماعة كده 6، معلش 6، ده 6 وده 4، يبقى ده برضه 2 يا جماعة وده 4. مساحة الأول بتساوي إيه؟ بتساوي نص في 2 في 4، نص القاعدة في الارتفاع يا جماعة، زائد التاني نص برضه 2 يا جماعة الارتفاع في القاعدة 4. اختصر لي النص مع 2 والنص مع 2 برضه يا جماعة 4 زائد ده كام هنا؟ 4 زائد 6 6 مع 2، آسف أنا غلطان هنا، دي 6، دي كده يا جماعة 6 مش 4، يبقى 6 زائد 4 بتساوي كام؟ بتساوي 10. الإجابة عندك الصح 10. أوجد قيمة الكلام ده يا شباب. بمنتهى البساطة هعمل قوس واحد بس، هعمل كسر واحد فقط. فمثلا ده شوف ألف، ألف أس كام كلها؟ ألف أس 2 وألف أس 4 يا جماعة، نجمع الأس 60 ألف أس 6. طب الباء هنا باء أس 3 وباء أس 5 يا باء أس 8. طب تحت يا جماعة يلا تحت برضو ألف باء برضو، ألف عندك ده أس 3 وده أس 5 يبقى أس 8، الباء أس هنا 2 وهنا 4 يبقى 6 يا جماعة، كلهم نجمع الأسس اختصروا مع بعض كده، نلاقي في الآخر ألف أس 8 ألف أس 6 يبقى الحل صح تحت ألف أس 2. والباقي يا جماعة اللي فوق أكبر يبقى بقى فوق أس 2 يا جماعة، يبقى الحل بقى أس 2 على ألف أس كام؟ 2. خرج محمد من المنزل الساعة 6:29 صباحا ورجع الساعة 7:46 يا شباب صباحا. كم المدة التي قضاها خارج المنزل بالدقائق؟ طبعا من 6:29، من 6 يا جماعة 29 إلى 7:29 دي ساعة، 1 ساعة صح كده؟ طيب الدقايق نطرح بقى الدقايق يا شباب، من عندك من 46 دقيقة ناقص 29 دقيقة وزود دقيقة من عندي كمان، خلي بالك عشان المدة بالظبط أقول له زائد 1. 6 ناقص 9 16 ناقص 9 يا جماعة طبعا دي ب7 زود 1 بقى 8. 3 ناقص 1 بكام؟ عندك بكام يا جماعة كده تقريبا 18، هو يبقى ساعة وكام و18 دقيقة بالتقريب يا جماعة، ساعة و18 دقيقة. طب الساعة عبارة عن كام الساعة؟ 60 دقيقة، 60 زائد 18 يبقى 8 وكام؟ 78 دقيقة بالظبط. ماشي يا شباب 78 دقيقة. السلام عليكم. قارن بين 2 أس 8 و3 أس كام؟ أس 6. اكتبها جنبها يا جماعة كده أهو، أكتب 3 أس كام 6 معلش جنب بعض الصورة بس. أختصر يا جماعة هنا الأسس مع بعضها، ممكن أقسم الأسس دي مثلا على 2 فيها 3 ودي على 2 فيها 4، يعني 2 أس 4 و3 أس 3 يا جماعة. طب دي بتساوي 16، 2 في نفسها 4 مرات ودي بتساوي 27 يا جماعة، يبقى التانية أكبر، أختار باء.